السلام عليكم البنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، اموركم هانيه، وان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو بخير وبصحه وعافيه ان شاء الله. اليوم ان شاء الله جبت لكم فيديو جديد للناس اللي كتعاني من الكحه وكتعاني من الالتهابات ديال البلغم. هاد الوصفه اللي غتهنيكم صراحه، مجربها انا شخصيا، غتهنيكم من الكحبه، وخصوصا الكحبه اللي كتكون بالليل، اللي هي ما كتخليش الواحد ينعس، كتكون قاصحه. فهاد الطريقه ان شاء الله غتفيد معاكم. عارفه كاينين بزاف الطرق وتقريبا كلكم عارفينهم، ولكن هذه الصراحه الطريقه جربتها الصراحه وعطاتني نتيجه في يومين، يعني الحمد لله. الحمد لله ما بقيش في يومين، ما بقيت كاع كنكحوب ولا كنسهر الليل. يعني انا كاع شريت الادويه، وتقريبا السيروب كاع قربت نكمله، وصراحه ما قداوش ليا. الوصفه ديالي هاي الاخرى هي اللي زعما نفعت معايا. واي واحد كيعاني من الكحه ان شاء الله جربوها ان شاء الله وما غتندموش. وما تكلفكم البنات والو، يعني كل شيء كاين في البيت. احسن من ديك الدوايات. الوصفه فيها غير الثومه اللي هي كاينه في اي بيت، وزيت العود، زيت الزيتون. الثومه راه مفيده ومضاد للجراثيم وكتعالج الالتهابات، وكاع نزلات البرد كتعالجهم. فنخليكم على الوصفه وما نطولش عليكم. كنحتاجو كما قلت لكم الثومه، كناخذوا كم فص من الثومه، وكن هذا كنغسلوها مزيان، كنديروها في بابي الومنيوم، ونديرو كم نقطه ديال زيت العود، وكندخلوها الفران. المهم البنات ما تخرجوها من الفران كتلقاوها رطبه غزاله، اللي هي ضروري كتكال قبل ما كتنعسوا. كولوها ونعسوا. بالنسبه للناس اللي ما كيقدروش على الثومه، انا بالنسبه لي انا فكنديرها في خبز وكناكلها، باش ما كنحقش ما كنقدرش على الثومه. ومهم البنات، ليله ليلتين راه غادي تحسوا بالفرق، اصلا من اول ليله غتحسوا بالفرق. ليلتين صافي الكحبه غادي تحيد منكم. كانت هذه الوصفه ديال اليوم. الحمد لله، من جربتها انا قلت علاش لا ما نشاركهاش معكم، ونتمنى تفيدكم، وشكرا على المتابعه. الى اللقاء.